अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरतुल अनआम आयत नंबर 93 से रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ क़ाल ऊहिय इलय्य वलम यूह इलैहि शै'अ फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से, पहले सांस ले लें फिर शुरू करें। औ क़ाल ऊहिय इलय्य वलम यूह इलैहि शै'अ वमन क़ाल सअुन्ज़िलु मिस्ल मा अंज़लल्लाह फिर से पढ़ें और सब पढ़ें। और ऊंची आवाज से। वलौ तरा इज़ ज़ालिमून फ़ी ग़मरातिल मौति वल मलाइकतु बासितू ऐदीहिम वल्मलाइकतु बासितू ऐदीहिम अख़्रिजू अन्फुसकुम फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से। اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون بما كنتم تقولون على الله غير
غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم फिर से पढ़े ऊंची आवाज से फिर से وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم फिर से पढ़े ऊंची आवाज से फिर से وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون لقد تقطع फिर से पढ़ें आखिर तक تزعمون إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا فالق
الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا फिर से पढ़ें فأخرجنا منه فأخرجنا منه خضرا نخرج خضرا نخرج فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا خضرا نخرج फिर से فأخرجنا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب وجنات من أعناب
والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم फिर से وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست وليقولوا درست लेकिन जेर जबर पेश को आप लंबा खींच सकते हैं नहीं, तो उसको लंबा नहीं खींचे। दरस्त वलियकूलू लू लाम पेश के साथ आगे क्या आ रहा है, किस तरह पढ़ेंगे? वलियकूलू पढ़ सकते हैं नहीं, फिर से पढ़ें वकज़ालिका وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك
لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين ولو شاء الله ما أشركوا ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما جعلناك عليهم حفيظا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل फिर से عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم فيسبوا الله عدوا بغير علم फिर से كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون फिर से وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها آية ليؤمنن بها قل إن
إنما الآيات عند الله قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون फिर से وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون ونذرهم फिर से ونذرهم في طغيانهم يعمهون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله